هلا حياكم الله. بري حاجي. هلا والله بالشيء. ما شاء الله على شركة يدي أبو ما شاء الله محمد أسلم. حياك الله. رجال طيب ما شاء الله. الله يجزاكم خير. خير بركة الحمد لله. آمين يا رب. الله يجزاكم خير. يصير ناس حجاج هذا كله ما شاء الله مدينة منورة ما شاء الله مدينة بابل خلنا تاي الحمد لله. الحمد لله يا رب. سبيل الله بندے خلنا. إيه هندے أجار إيه هندے ثواب دا. آمين. فرج يا حاج فرج أخوان هدايا حرم هدايا مدينة. ما شاء الله. नसीन मारत कारोबार करता है माशाल्लाह स्पेशल तला जांदे हर जुमे हर रोजाना ये रोजाना होंदे माशाल्लाह الحمد لله. حياك الله الشيخ محبوب. والله حياك الله. اللهم امين. الله يجزاكم خير. امين. اي والله الحمد لله. الله يجزاك. اي والله الحمد لله. موجود عصير بس زحمه زياده نفر يصرف شنطه هنا بس عشان كذا الحكومه خلي العصير سوا ما يجي ये दादे वाले लोग इस तलाजा है ठंडा पानी पिछली बार जुम्मे आया से ते जूस वगैरह भी आने पे हुन भी आदन जूस नहीं पे जरा रश थी वेंदा